السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي للجميع، تحياتي 58 ولاية، تحياتي للناس اللي راح تخرج في 19 مارس. لو كان يقدرني ربي راح نكون معاكم. على بالكم بلادنا بلي راهم دايرين عليها ال complot، على بالكم بلادنا بلي راهم حابين يفرضوا عليها عقوبات. خويا العزيز، كي تلحق لبلادي دمي جهدي ولادي نضحي بهم. خويا العزيز، اللي عنده جده ولا باباه مات على جال هذا البلاد، اللي وطني اللي جزائري حر يخاف على بلاده، ما نبيعوش بلادنا. والناس اللي راح ترد علينا خويا العزيز، انا مانيش عميل تاع دولة اجنبية، انا راني نخدم في بلادي وراني نجاهد في بلادي باللي قدرنا عليها. donc الناس اللي راهي خارجه في 19 مارس تعرفوا كيفاش تسيروها وكونوا بقوة، ولا كتب لنا ربي راح نكونوا معاكم ان شاء الله. وتحياتي لكم. والفكرة تاع ابي اللي قال لك ديروها هاشتاغ، هذه فكرة وطنية ولازم تكونوا بروح المسؤولية. ولا ما حبيتش بلادك اليوم وما وقفتش مع بلادك اليوم، وقتاش توقف عليها خويا العزيز؟ حبيتوا يجوا كاش بلدان، على بالكم هذوك الحكايات اللي يهضروهم الخوانه والنيطو وكذا. oui خويا العزيز، كي تلحق لبلادنا يتلعبوا بينا، نوقفوا وقفة رجل واحد، نوقفوا وقفة جزائري واحد، نوقفوا وقفة عميروش والسي الحواس، نوقفوا وقفة علي لابوانت. حنا هما المرابطون، حنا هما اللي نحميو بلادنا. دوك بلاد ولات حرب الالكترونية. نزيد نبلغ message للذئاب الالكترونية، كونوا بقوة واتاكيو الخونة. وجميع اللي راح يرد لنا ويقول لنا انتم عملاء وقالوا لكم تهضروا، على بالكم بلي حنا متعجرفين. وكي نشوفوا حاجة تاع بلاد ننطقوا عليها، كي نشوفوا حاجة اللي راح تضر بلادنا رايحين نتخامسوا مع الشيطان باش ننفعوا ولاد بلادنا وبلادنا. وربي يرحم جدادنا ويصون ولادنا ويحفظ بلادنا. خويا العزيز، الحق الوقت اللي نوقفوا لكم في صدركم. خويا العزيز، الحق الوقت اللي نقدروا نلحقوا حتى لعندكم. خويا العزيز، الحق الوقت اللي نقدروا نموتوا ونضحيوا بدمنا وجهدنا. وديروا حسابكم اليوم ولا غدوه، انتم ولا حنايا، الجزائر تقعد حره مستقلة. السلام عليكم.